السلام عليكم أصدقائي الطيبون، جمعة مباركة، نهاركم مبروك. يا خويا يا خويا، واحد السخانة هنا في جاكرتا، شنقول لك يا بابا بابا بابا. المهم جاكرتا كما راكم تشوفوا أصدقائي، رانا في الأحياء الشعبية نتاعهم، وين ما تدور تلقى جامع يا خويا، الله يبارك. وانا عجبني هذا الجامع ما شاء الله، جامع يا خويا جاي صغير تحفة ما شاء الله. المهم هنايا في الأحياء الشعبية نتاعهم، وين ما تدور، البلاصة اللي تدور فيها، هذا مصلى الله يبارك، مصلى المغفرة، البلاصة اللي تدور فيها تلقى فيها جامع ولا مصلى، ماشي متباعدين. حياة بسيطة، حياة عادية، ماشي جاكرتا اللي نشوفوها في les vidéos، ماشي جاكرتا اللي فيها ناطحات السحاب، وانما يا مشبح من برا واش حالك من داخل. المهم découvrينا هذا العالم العجيب الغريب، حياة بدائية كما نقول انايا. واش نزيدو، هذه هي وهذا هو. اللي راه باغي تجي اندونيسيا ولا تعرف على وحده اندونيسيه، يا خويا رانا هنا، اعطينا برك l'adresse نعرسو لك قبل ما نروح، وكل شيء مبروك يا صديقي يا صديقي. المهم هنا هي صح بلاد الموطوات خويا، واش نقول لك، حياة صح بدائية. كجزائريين ما ظنيتش انا واحد جزائري يقدر يعيش هنايا، والعلم عند الله. درنا لكم فيديوهات على جاكرتا، الحياة في جاكرتا، حياة تاع واحد بسيط في جاكرتا، هذه هي. المهم تهلاو لي اصدقائي في رواحكم بزاف بزاف، ديروا لنا تعليق. هذا راه يبيع الماء، هذا راه ينقر في الماء، هذا المسكين عنده طابله ماشي عشرة راه يبيع، وهذا راه يدي لهم في الماء. Voilà، زيدان سنغافورة toujours معكم، ان شاء الله يلحقكم من جديد. ديروا لنا تعليق اذا عجبكم الفيديو، اذا ما عجبكمش هيا قولوا bye bye. السلام عليكم.